السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عايز أقول حاجة بالنسبة لحادث الرحاب. حادث الرحاب ده مجموعة شباب صغيرين شوية في السن، لقوا عربية بتنقط بنزين، عربية منقطة بنزين على الأرض. ففي واحد منهم جاتله فكرة، قالك يلا نولع في البنزين ده. طب ماشي، ما هو بنزين هيولع ويحرق الدنيا وانتوا ممكن تتأذوا كمان. فكر طايش طبعا، وقال لك يلا نولع. او مولعين العربيه، قامت مولعه وقامت واخده 5 عربيات تانيين معاها. 5 عربيات مولعين، والحمد لله مفيش خسائر بشريه، بس 5 عربيات فحموا. تخيل بقى واحد نايم بيصحوه له الحق عربيتك ولعت تحت، الحق ابنك ولع في عربيه فلان. انتوا ليه تأذوا اهلكم وتأذوا غيركم؟ يعني انتوا ليه تأذوا الناس في حاجتها وفي مالها، وليه تأذوا اهلكم هيشيلوا حاجات كتير ياما دلوقتي. يعني انتوا دلوقتي الموضوع هيمشي قانوني، واهلكم هيدفعوا جامد. هل دلوقتي اهلكم يملكوا الخمس عربيات دول عشان يدفعوا لهم تعويض؟ الكاميرات موجوده في كل حته ومصوراكم وكل حاجه موجوده. فاحنا ليه اصلا الفكر بتاعنا يروح للحاجات دي؟ يا جماعه الشباب اللي في السن ده ما تبقاش بالطيش ده بالدرجه دي. وما يبقى في مجموعة صحاب مع بعض وملمومين مع بعض ماشيين مع بعض، مش كل واحد طلع فكرة الكل يطبق ويقول يلا امين وتصدقوا عليها. لا، خلوا واحد عندكم حكيم في وسط الشلة يقول لكم ده غلط، ده صح، ده ينفع، ده ما ينفعش، ده عيب نعمله، ده مش عيب، ده عيب. لكن انتوا اي حاجة بتيجي في دماغكم بتنفذوا على طول اوريدي. ايه الجيل ده؟ يعني انتوا بتظلموا نفسكم وبتظلموا اهلكم معاكم، لان انتوا ممكن تتحبسوا، ممكن تعملوا جريمة اكبر من كده او ابشع من كده وتسجنوا فيها. وبالنسبة لحاجة تانية، ما انتوا اهلكم هيدفعوا حق الحاجات اللي باظت دي. انت يا عم عندك حرية، على راسنا حريتك دي، بس حريتك دي بتنتهي عند حدود الاخرين دول لهم حد معين انت ما ينفعش تيجي عليه. يعني انت كده مالكش حرية عندهم، حريتك دي على نفسك، انت حر ما لم تضر. فبالله عليكم، بالله عليكم من الجيل ده يا جماعة، والله سيبوكم التهور اللي انتوا فيه ده، سيبوكم من الطيش اللي انتوا فيه ده، سيبوكم من كل حاجة عايزين تعملوها، سيبوكم من كل حاجة. مش كل حاجة ينفع تتعمل، مش كل حاجة ينفع تتعمل ولا كل حاجة ينفع تتقال. وطريقتكم اصلا في الهزار مع بعض وطريقتكم في المشي في الشارع مفيش اي نوع من انواع الادب، مفيش خالص اداب طريق. يعني دي جزئية برضو من الجزئيات اللي عايز اتكلم عليها. انتوا بقيتوا ليه كده؟ وصلتوا للدرجة دي ليه؟ احنا عايشين في مصر مش عايشين في اوروبا. ليه تأذوا الناس في حاجتها وفي مالها؟ يعني هما كانوا عاملين لكم ايه العربيات؟ طب افرضوا في واحد نازل بقى بعربيته، ولا واحد كان راكن بالعربيه ولقى العربيه مثلا قاعد بيتكلم في التليفون مثلا وما خدش باله، ولا العربيه قامت منفجره بيه مره واحده. طب الحل في ده ايه؟ هتسببوا ان انتوا تموتوا شخص، وساعتها هتروحوا الاحداث. طيب ماشي، سيبك من دي. واحد نازل يجري ياخد حاجه من العربيه يلحقها عم محروق، ما دي برضه، ما دي غم. واحد كان نايم، واحد كان بيعمل حاجه، واحد كان في الحمام. ليه كل ده؟ ليه كل الاذى اللي انتوا فيه ده؟ بنزين مرمى على الارض، اكيد هيعمل ايه؟ اكيد هيولع. كان منكم واحد يقول يا جدعان لا ما نعملش كده عشان خاطر ممكن يحصل خسائر. انت عايز تعمل حاجه زي كده، روح بعيد، هات شويه بنزين بعيد وروح ولع في الصحراء براحتك. انزل في قلب الصحراء كده عندك ولع براحتك. لكن ما تولعش جنب عربيات الناس، صفت عربيات على الناحيه دي وصفت عربيات على الناحيه دي، وعربيات كلها غاليه. ما ينفعش يعني. فياريت يا جماعه كله يشد على عياله، كله يشد على عياله عشان ما يجيبلوش غم في الاخر. ربي ابنك قبل ما يربيك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.